الشباب، اليوم غنشوفوا واحد الفيديو جديد، غنشوفوا ال for loop، غنشوفوا واحد l'exercice بال for اللي غنطبقوا فيه ال for loop. Donc كما قلنا، راه programmation راه بحال ال maths، الا بغيتي تضبطها راه خاصك تخدم les exercices بزاف، سواء ال for loop، while loop، ال function، les listes، les tableaux، المهم اي حاجة خاصك تخدم les exercices بزاف. L'exercice قال لك write a program، donc غنكتب واحد ال programme اللي غادي نسولو ال user، غنقولوا ليه دخل واحد ال number، ال user غيدخل واحد العدد، من بعد غادي نديسبلايو، المهم غادي نافيشيو table de multiplication، يعني جدول الضرب. Donc غيدخل واحد العدد، حنا غادي نديرو جدول الضرب ديال داك العدد، بحال داك جدول الضرب اللي كان في داك الدفاتر القدام، كتلقاه في الصفحة الاخرى. Donc واحد في جوج مثلا كتساوي جوج، واحد في ثلاثة واحد، donc بحال هكاك. Donc داك العدد غنبقاو نضربوه في واحد، في جوج، في ثلاثة، حتى ل10. Donc اول حاجة غادي نديرو واحد ال variable نسميوه number ولا نسميوه غير n، غنقولوا ليه غنديرو int حيت integer، حيت غيدخل عدد، input، نقول ليه مثلا enter a number. Donc هاد العدد هو اللي غيدخل فيه واحد العدد. هنايا قلنا هاد n هو داك العدد اللي غيدخل، قلنا ليه يدخل واحد العدد. Donc كي غنديرو نافيشيو جدول الضرب؟ Donc ال for loop tout simplement، for مثلا x range. هاد range اش غنديرو في هاد range؟ غنديرو الاعداد اللي بغينا، بحال مثلا حنا بغينا نديرو جدول الضرب من واحد حتى ل10، donc واحد العدد غنبقاو نضربوه في واحد، في جوج، حتى ل10، donc هي غنديرو من واحد حتى ل11. Donc دابا هاد x، نشرحو بعدا هاد السطر. هاد x دابا راه مخزنة فيها الاعداد من واحد حتى ل10، ولكن كاين اللي كيحسب ليه بلي مخزن الاعداد من واحد حتى ل10 بحال هكا، زعما واحد حتى جوج حتى ثلاثة حتى أربعة حتى ل10. Donc لا، راه x مخزنة فيها الاعداد من واحد حتى ل10، ولكن راه كل واحد في سطر، بحال قلتي indépendant، كل واحد بوحدو. Donc واحد بوحدو، جوج بوحدو، ثلاثة بوحدو، أربعة بوحدو، بحال هكا. Donc كل واحد في سطر بوحدو. Donc هادي هي ال for loop. هادي x راه مخزنة فيها العدد هكا من واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. Donc كيفاش غنستغلو حنايا هاد ال for loop باش نديرو جدول الضرب؟ Tout simplement عندنا ال for loop من واحد حتى ل10 بحال هكا، صافي. اللي غنديرو هو غنضربو في داك العدد. Donc غادي نجيو غادي نضربو في داك العدد، مثلا ندخل خمسة، نضربو هذا في خمسة، في خمسة بحال هكا. Donc كل ما نضربوهم في خمسة، كي غنديرو ليهم؟ Donc غنديرو tout simplement print x fois n. Donc x fois n، هاد x راه فيها كما قلنا من واحد حتى 10، و n fixe، داك العدد اللي دخل. Donc بلاتي، باش اللي ما فهمش ماشي مشكل، غنظمو ال code. Donc هادشي اللي كندير دابا غير باش ننظم الكود، تساوي x fois n. Donc غاني exécuter ال code وغنعاود نشرح. هنا enter number، مثلا ندخلو خمسة. Donc من الاحسن نقلبو هادو، بلاتي نديرو x هنايا و n هنايا. Donc نقلبو هادو، نديرو مثلا سبعة. Donc سبعة في واحد سبعة. Donc غنشرح دابا شنو درنا. قلنا ليه دخل واحد العدد، خزناه في n، داك العدد ها هو، هو سبعة، داك سبعة راه هو n. Donc n راه كيساوي سبعة، وهاد x راه هي هادي من واحد حتى ل10، كما قلنا راه من واحد حتى ل10، كل واحد في سطر indépendant، واحد بوحدو، جوج بوحدو، ثلاثة بوحدها، حتى ل10 بوحدها. صافي، شنو درنا حنايا؟ هذا غير باش ننظم الكود. هاد n اللي دخلها هي سبعة، درت هاد x، العلامة ديال x حيت هي اللي كتعني في. Donc fois x، donc x في الاول كتساوي واحد، ها هي واحد، donc كتساوي x fois n، donc سبعة في واحد كتساوي سبعة. المرة الثانية x شغال كتساوي جوج. Donc هكا المرة الأولى x كتساوي واحد، المرة الثانية جوج، المرة الثالثة ثلاثة، حتى ل10. Donc n هي سبعة، donc سبعة غتبقى تضرب، سبعة في جوج، سبعة في ثلاثة، سبعة في ربعة، سبعة حتى لسبعة في 10. المهم راه كنظن باينة اللي مازال ما فهمش. Donc هاد x راه كما قلنا x راه كتساوي دابا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تسعود، 10، donc بحال هكا. Donc x راه كتساوي، درنا من واحد حتى ل10، ها هي من واحد، جوج، ثلاثة، حتى ل10. شنو درنا هنايا؟ Donc tout simplement اللي دوخو هاد الكود غنحيدوه كاع، غنديرو x fois n. Donc الا درنا x fois n ربعة، donc بحال هكا. غير هنايا داكشي علاش نظمنا الكود. هنايا راه ربعة في واحد ربعة، ربعة في جوج تمنية، ربعة في ثلاثة 12، حتى لربعة في 10 40. Donc x راه كتساوي واحد، جوج، ثلاثة، حتى ل10. Donc شنو درنا حنايا؟ درنا x، donc x ها هي كل واحد مستقل بوحدو fois n. n راه fixe، مثلا هنا n هو 4. Donc هنايا بحال درنا 1 في 4، مثلا درنا عاوتاني 2 في 4، 3 في 4، حتى ل10 في 4. Donc كنظن كلشي غيكون فهم. اللي ما فهمش ماشي مشكل، غادي نزيد exercice ات اخرين، exercice ات. المهم حتى نزيدو نضبطو هادشي. نتهلاو، تلاقاو فيديو الجاي.